Salam alaikum. Inch'Allah, fat la séance هذه, on va essayer de voir les exercices de deuxième travaux pratiques. Fat la séance هذه, غادي نشوفوا les exercices اللي عندنا في TP2. Alors, on va commencer par le premier exercice. Donc, l'énoncé de l'exercice 1, تيقول لك réaliser une page HTML qui affiche un message d'accueil lors du démarrage de la feuille. On utilisera la méthode alerte du langage JavaScript. Alors, في l'énoncé ديال l'exercice واحد قال لك أسيدي tout simplement au moment ديال démarrage de la feuille ou bien de la page HTML بغينا نشوفو l'affichage ديال واحد la boîte de dialogue ou bien واحد الميساج عن طريق جوج ديال لي ميثود. كاينه لا ميثود الاولى او ميم طون كاينه لا ميثود الثانيه. بالنسبه لا ميثود الاولى هو قال لنا بروميير ميثود on utilise un script à l'intérieur du document. يعني بارابور لا ميثود الاولى خاصنا اوبليغاتوارمون نعتمدو على ياش على واحد سكريبت. سا مارش يعني خاصنا نحطو واحد سكريبت اللي شنو يكون كيدير اللي يكون كي افيشي واحد الميساج ou bien واحد la boîte de dialogue au moment du démarrage de la feuille ou bien de la page HTML. يعني لا باج ديالي راها في لو مومون ديالاش ديال الديماراج. لا باج كيف بحال لي اول مره غادي ندير ليها ليكزيكسيون، اول مره غادي نديماغي هذيك لا باج. يعني في داك المومون اول حاجه تبان ليا هي داك l'alerte ou bien داك الميساج. وطبعا عطاونا جوج ديال لي ميثود. لا ميثود الاولى قالك on utilise un script à l'intérieur du document. يعني في لا ميثود الاولى خاصنا اوبليغاتوارمون نعتمدو على شي سكريبت اللي غيأدي لينا هاد لا فونكسيون هادي. دونك اجي كومونسيو بلا ميثود الاولى. دونك كوم دابيتود خاصكم لا كرياسيون ديال واحد لا باج اللي تكون HTML. بون غادي نمشي لا باليز بادي، غادي نحط حداها واحد لاتريبو اللي سميتها اونلود. اونلود ديجا كنا دوينا على هاد لاتريبو اللي سميتها اونلود. قلنا تو سامبلومون هاد لاتريبو هادي هي اللي غادي تمكنني باش نقد نجاوب على لينونسي د ليكزارسيس. شنو قالك في لينونسي د ليكزارسيس؟ قالك بغينا نديرو لافيشاج ديال واحد لا بواط دو ديالوغ او بيان واحد الميساج اونكور واحد لاليرت فاش او مومون دو ديماراج. هاد اونلود هي اللي كتعني او مومون ديال الديماراج. ها هي هادي الحاجه اللي بغيت انا افيشيها. يعني الا خاصني نحط باغ اكزومبل شي فونكسيون بحال دابا my function. دونك خاصني نجي لوسط السكريبت ديالي نحط ستيتمنت اللي هي function، نحط my function لي زاكولاد كوم دابيتود. وطبعا هنايا خاصني نقولو شنو هي الحاجه اللي انا باغي افيشيها او مومون ديال الديماراج. حنا بغينا نديرو لافيشاج ديال واحد لا بوط دو ديالوغ او بيان واحد الميساج. يعني خاصني نعتمد على اليرت. ها هي هادي. نفتحو الاقواس ديالنا نساليو بوان فيرغول اوبليغاتوارمون. وفحال دابا مثلا هاد لاليرت هذا او مومون ديال الديماراج غادي يقول ليا بونجور enregistré. Donc دابا شنو خاصني ندير؟ خاصني في لو طون لين اكtualiser او بيان ديماري لا باج ديالي نلقى اول حاجه هي l'alerte او بيان هاد الميساج اللي فيه بونجور. دونك نتسناو ليكزيكسيون ديال لا باج ديالنا في نافيغاتور كروم et on va voir ان شاء الله الريزولتا. دونك اول حاجه قلنا خصنا هي داك الميساج او بيان l'alerte اللي هو بونجور. دونك شنو درت باش قديت نافيشي تو سامبلومون هادشي هذا اللي طلبو مني. دونك نشوفو بعدا. دونك هانتوما كما كتلاحظوا معايا هادي هي لاباج ديالي. اول حاجه تافيشات عندي في لاباج هي داك الميساج او بيان داك لاليرت شنو فيه بونجور. هانتوما كما كتلاحظوا هنايا لاباج راه مازال او مومون ديال الديماراج. يعني لاباج مازال ما كملت الديماراج ديالها مي
أول حاجة أفيشات ليا شنو هي واحد الميساج أو بيان واحد لاليرت، يعني هذه هي لا ميثود الأولى. قالوا لنا في البروميير ميثود خاصنا نعتمدو على ياش ولا نستخدمو واحد السكريبت اللي بيه نقدو نديرو لافيشاج ديال واحد الميساج أو بيان واحد لابواط دو ديالوغ. سا مارش دونك أوكي. دونك لاباج ديالي كيما كتلاحظوا عاد كملات لافيشاج ديالها او بيان الغوديماراج ديالها. دونك دابا اجي شنو قالوا لنا في البروميير ميثود؟ قال لك اسيدي بغينا نديرو لافيشاج ديالاش. المهم حتى لي لونسي اون جينيرال ديال ليكزارسيس 1 لي لونسي ديال ليكزارسيس 1 قال لك اسيدي بغينا نديرو لافيشاج ديال واحد الميساج. حنا الميساج ديالنا حطينا فيه تو سامبلومون داك الكونتوني ديال بونجور سا مارش. وانما قالوا لنا غادي نعتمدو على ياش على جوج ديال لي ميثود. البروميير ميثود هي هذه اللي تريتينا، يعني قال لك في الميثود الاولى خاصك اوبليغاتوارمون تستخدم واحد السكريبت. هاد السكريبت هذا هو اللي غادي يمكنك من شنو؟ من لافيشاج ديالاش ديال واحد الميساج او مومون ديالاش ديال ديماراج لاباج ديالك، يعني لاباج ديالك اول مره كتيكزيكوتا اول كونتوني خاصو يبان هو داك لا بواط دو ديالوغ او بيان داك لاليرت فين في لاباج ديالك. الوغ شنو درت؟ جيت ليليمون بادي اللي كيمثل ليا طبعا الكونتوني ديال لاباج، عطيتو واحد لاتريبو اللي هي اونلود. هاديك اونلود عطيتها واحد الكونتوني سو فورم ديالاش ديال فونكسيون سا مارش. وقلنا لاتريبو اونلود هي اللي كتعني يعني الديماراج، بحال اللي كنقول لك او مومون ديال الديماراج هي الحاجه اللي غادي ديري. يعني نتينا كتكوني مازال ما ساليتي الديماراج ديالك وانما كتيكزيكوتي هداك الشيء اللي طلبته منك انا في المومون ديالاش ديال الديماراج. يعني هذا هو لو سونس اكزاكت ديالاش ديال داك لاتريبو اللي هي اونلود. من بعد اعتمدنا على واحد السكريبت كما طلبوا منا، قال لك اوبليغاتوارمون خاصك واحد السكريبت. الوغ اعتمدت على واحد السكريبت، في داك السكريبت حطيت فيه فانكشن ماي فانكشن، يعني كان خاصني اوبليغاتوارمون نحط واحد لا فونكسيون. هذيك لا فونكسيون طبعا المسمى ديالها هو داك لا فالور ديال لاتريبو اونلود هو هذا. اي انسويت شنو درت؟ حطيت داكشي اللي كنت انا باغي نافيشيه واللي هو عباره على ايش؟ على اليرت، لان الاليرت ديالي هو اللي غادي يمكنني من لافيشاج ديالاش ديال واحد الميساج او بيان واحد لابواط دو ديالوغ. وهاد لابواط دو ديالوغ طبعا افيشيت فيها جوستومون بونجور. دونك هذه هي لا ميثود الاولى. اجي دابا نشوفو دوزيام ميثود. بارابور لدوزيام ميثود قال لك on programme l'événement en load du body. هو عطانا واحد ليكزومبل هنايا، قال لك لا باليز بادي حداها واحد لاتريبو اللي هو اون لود كتساوي واحد لا فالور. دونك اجي نابليكيو هادشي اللي عطاونا. دونك هادي كانت لا ميثود الاولى. دابا غادي نشوفو لا دوزيام ميثود. دونك هادي غير نحيدوها لانها كانت لا ميثود الاولى، مي دابا غادي نعتمدو على ايش؟ على لا دوزيام ميثود. غير لا ديفيرونس اللي كاين في لا ميثود الاولى ولا ميثود الثانيه هو ان البروميير ميثود كان خاصنا اوبليغاتوارمون نعتمدو على ايش؟ على واحد السكريبت. راكم لاحظتو السكريبت ديالنا بارابور لا دوزيام ميثود ما طلبوش منا ابدا اننا نعتمدو على ايش؟ على واحد السكريبت. قال لك تو سامبلومون غادي تمشي لاتريبو ديالك اللي هو اون لود وغادي تعطيه داك لا فالور اللي نتا بغيتي تافيشيها. حنا بغينا نديرو لافيشاج ديالاش؟ ديال واحد الاليرت، يعني غتقول له هنايا اليرت تفتح الاقواس ديالك كيما هذا وتقول له باغ اكزومبل بونجور بونجور علي مثلا. حنا بغينا لاباج ديالنا او مومون ديال الديماراج تانديكي لينا او بيان تافيشي لينا بونجور علي. دونك نديرو اونجستري، نعاود ندير ليكزيكسيون من جديد. دونك run او بيان اكزيكوتي اون كروم. هانتوما كيما كتلاحظوا معايا يعني لاباج ديالي او مومون ديال الديماراج شنو افيشات ليا او بيان شنو انديكات بان هاد لاباج هادي عندك بونجور عادي. يعني اول حاجه افيشات عندي في لاباج هي عباره على واحد لاليرت، هي عباره على واحد الميساج او بيان هي عباره على واحد لابواط دو ديالوغ. وطبعا لافيشاج ديال هاد الميساج او بيان لابواط دو ديالوغ يتم عن طريق اليرت. الوغ هانتوما كيما كتلاحظوا
اول حاجه بانت ليا في لاباج هي هذا الميساج هذا وهذا، ولاباج ديالي كما كتلاحظوا راها مازال او مومون ديالاش ديال الديماراج. لو طون اللي غنكليكي فيه على اوكي عاد لاباج ديالي غادي تكمل الديماراج ديالها كوم يلفو. دونك كنكونوا جاوبنا على ياش على لينونسي ديال ليكزارسيس 1. نديرو واحد الريكابيتول ديال هاد ليكزارسيس هذا. دونك هانتوما كما كتلاحظوا قالك اسيدي في ليكزارسيس 1 réaliser une page HTML qui affiche un message d'accueil lors du démarrage de la feuille. On utilisera la méthode alerte du langage JavaScript. يعني قالك tout simplement شنو بغينا au moment ديال الديماراج ديال لاباج ديالنا بغينا نافيشيو واحد الميساج داكوي، واحد الميساج داكوي يعني لاباج ديالك كتكون او مومون يعني كتكون في اللحظات ديال الديماراج ديالها. حنا بغينا داك اللحظات نديرو لافيشاج ديال واحد الميساج او بيان واحد لا بوات دو ديالوغ او انكور واحد لاليرت. وطبعا باش نقدو نديرو لافيشاج ديال هاد الميساج هو قالك اون اوتيليزغا لا ميثود اليرت يعني خاصك اوبليغاتوارمون تعتمد على ديك لا ميثود اللي سميتها اليرت ديالاش دو لونغاج جافا سكريبت. يعني خاصني نعتمد على الاليرت اللي كاينه في هاد لو لونغاج اللي قلنا هو عباره على واحد لو لونغاج دو بروغراماسيون اللي سميتو جافا سكريبت. وانما قالك خاصك تعتمد على جوج ديال لي ميثود. لا ميثود الاولى قالك اون اوتيليز ان سكريبت يعني بحال اللي كيقولك خاصك اوبليغاتوارمون تعتمد على واحد سكريبت على واحد لا فونكسيون اللي بها تقد دير لافيشاج ديالاش ديال واحد لاليرت او بيان واحد الميساج. سا مارش صوبناها. بارابور لا دوزيام ميثود كيف بحال اللي كيقولك اون بروغرام ليفينمون اون لود يعني كيف بحال اللي كيقولك داك لاتريبيو او بيان داك ليفينمون اللي سميتو اون لود جوستومون نحطولو واحد البروغرام وهداك البروغرام دون مانيير اوتوماتيك هو تيديرلو ليكزيكسيون. الوغ حنا خاصنا نعتمدو على ياش على شي حاجه اللي تكون كتافيشي لينا الميساج داكوي او مومون ديال الديماراج. هاديك الحاجه راها هي لا ميثود اليرت. دونك شنو درنا مشينا لاتريبيو ديالنا اللي سميتها اليرت او بيان ليفينمون ديالنا اللي هو اليرت عفوا زعما اون لود وعطيناه كفالور اليرت مالها اونتر بارونتيز بيانفوني اليرت مالها اونتر بارونتيز بيانفوني. كيف بحال اللي كنقولو شنو كيف بحال اللي كنقولو او مومون ديال الديماراج بغيتك دير ليا اول حاجه لافيشاج ديالاش ديال واحد الميساج داكوي اللي يكون فيه بيانفوني. حنا ما درناش طبعا بيانفوني مي خدينا ليكزومبل ديال بونجور عادي. وراكم كيما لاحظتو معايا دونك الى رجعت جوستومون الكود سورس ديالي غنلقاو بان ليليمون بادي خدا واحد ليفينمون او بيان واحد لاتريبيو اللي هي اون لود وخدات واحد لا فالور اللي هي عباره على واحد لاليرت. وهداك لاليرت طبعا غادي افيشي لك واحد الميساج داكوي اللي شنو فيه بونجور عالي. هما دارو تما جوستومون بيانفوني بغيتي دير بيانفوني ديرها بغيتي دير بونجور ديرها. الوغ نعاودو نديرو ليكزيكسيون ديال هاد لاباج ونشوفو واش فريمون او مومون ديال الديماراج كيتافيشا ليا شنو كيتافيشا ليا داك الميساج داكوي. وطبعا هانتوما كيما كتلاحظوا كيقولك سيت باج انديك بونجور عادي كنا درنا بيانفوني غادي تقولك سيت باج انديك بيانفوني. وكما كتلاحظوا لاباج ديالي راه مازال ما كملاتش الديماراج ديالها 100% يعني لاباج ديالي راها او مومون يعني راها في اللحظات ديالاش ديال الديماراج. C'est bon. Donc, نشوفو d'abord le deuxième exercice. Donc, في l'énoncé ديال l'exercice 2 قالك construire une page web qui affiche la date d'aujourd'hui. يعني بغينا واحد لاباج اللي tout simplement دير لينا لافيشاج ديالاش ديال واحد la date d'aujourd'hui. Je pense أن هاد l'exercice هذا on a déjà le vu فاش في TP précédent. يعني هاد l'exercice هذا جو بونس كنا شفناه فاش في لو ويتيام اكزرسيس اكزاكتومون في تي بي 1 مي جات لوبورتونيتي باش نقدو نعاودوه او ميم طون نديرو واحد الريكابيتولي. دونك كما العاده خاصني نرجع ونحيد طبعا هاد اولود اونجستري. دابا شنو خاصني ندير قالك اسيدي بغينا نديرو لافيشاج ديال لا دات دوجوردي خاصني كوم دابيتود شنو ندير déclaration des variables.
بحال دابا var x، ولا أنا هاد المرة غادي نعطي كل حاجة بالمسمى ديالها. بحال دابا غادي نبدا باش بلي موا ام. يعني هي اختصار ديال اش؟ ديال لي موا، يعني فاريابل ام كيف بحال اللي كتبتلو var موا. شنو غادي يكون كيساوي؟ طبعا غادي يكون كيساوي واحد الطابلو. هاد الطابلو هذا هو اللي غادي يكونوا فيه لي موا ديالنا، جونفيي فيفريي اكسيتيرا. دابا في الاول المهم انا نكتب هادشي باختصار، فيفريي مارس افريل ماي جوان. دونك انا غادي نحبس جوستومون حد جوان، من نتوما خاصكم اوبليغاتوارمون تكملو حداش حد ديسمبر، حيتاش انا في هاد المومون هادي راني جوستومون في جونفيي، يعني راني جوستومون في شهر واحد. على داكشي ما غادي نلقى حتى شي مشكل. باغ اكزومبل إلا كنا في شهر 7 ولا في شهر 8 ولا في شهر 9 جوسكا شهر 12، ففهاد الحالة شنو غادي نلقاو؟ غادي نلقاو واحد المشكل اللي هو لو طون اللي نتا غادي تكون باغي دير فيه لافيشاج ديال داك لا دات، فطبعا ما غاديش يافيشي لك لو موا اكزاكت اللي نتا فيه. علاش؟ لانك انت كاع ما قدمتيلو لو موا اكزاكت اللي نتا فيه. دابا حنا قدمنا له جوستومون حد جوان، يعني حد شهر 6، لنفترض اننا حنايا في شهر 7 يعني جويي. ففهاد الحالة فعاود ما غادي يافيشي لك جويي، غادي يافيشي لك باغ اكزومبل انديفاين، يعني هو انديفيني، انت ما عرفتيلوش شنو هي الحاجه اللي هو غادي افيشي. سي بون، يعني دو بريفيرونس خاصكم ديرو جوسكا ديسمبر في لي موا ديالنا. بوركوا با ما نحطوش جوسكا ديسمبر؟ انا جوستومون عزلت حد جوان باش نختصر لو طون. الوغ غادي ندير دوطخ فاريابل، بحال دابا هاد الفاريابل غادي يكون كيمثل ليا لي جور، لاندي ماردي اكسيتيرا. دونك هنا مثلا خاصني نبدا اوبليغاتوارمون بدي شو سميتو ديمونش. خاصكم تبداو اوبليغاتوارمون بديمونش باش يعطيكم اكزاكت لا دات ديالكم، باش ما يعطيكمش نهار زايد. بحال دابا الا مشيتو حتى بديتو بلاندي شنو غادي يوقع؟ بحال دابا حنايا اوجوردي راه حنايا في لو جور ديالاش ديال لو سامودي. الا مشيت حتى بديت انا هنا بلاندي ما غاديش يعطيني بانك نتايا اوجوردي في لو سامودي، غادي يقول لي بانك نتايا في لو ديمونش، يعني غادي يعطيني لو جور ديال غدا. دو بريفيرونس باش ما نطيحوش في هذا المشكل خاصني اوبليغاتوارمون نبدا بديمونش. اصلا هادشي اللي متفق عليه، كيقول لك في لو طون اللي تكون باغي دير فيه لافيشاج ديال واحد لو جور، فراه خاصك اوبليغاتوارمون تبدا باش بديت بديمونش وانت غادي. دونك ديمونش، لاندي، ماردي، mercredi, jeudi, vendredi et enfin samedi. C'est bon. دونك عاوتاني كيما العادة ديكلاراسيون ديال دوطخ فاريابل، لأن هاد لي فاريابل كلهم غادي نحتاجهم. دونك قلنا الفاريابل الأول كيمثل ليا لي موا، الفاريابل الثاني كيمثل ليا لي جور. الوغ دابا خاصنا نديرو دوطخ فاريابل لي باغ اكزومبل الفاريابل يكون كيمثل ليا شحال في داك الشهر. فدابا حنايا في جونفيي، واش واحد، واش 10، واش 31، واش 28، واش 15، يعني قول لي لا دات اكزاكت، يعني شحال نهار داك الشهر. سي بون. دونك بحال دابا هاديك نحطوها في فاريابل اللي يكون سميتو مثلا ديت تايم ولا شي حاجه بحال هكا، نديرو فيرغول ونديرو دوطخ ديكلاراسيون ديال لي فاريابل. بحال دابا شنو باقي؟ دونك مازال السنه، يعني لاني نحطوها في ا، ومازال طبعا جوج ديال لي فاريابل اللي غادي نحط فيهم لي فالور ديالاش ديال لي موا، او ميم طون غادي نحط فيهم لي فالور ديالاش ديال لي جور. دونك اكس و ايغريك مثلا، بوان فيرغول. الوغ كيما العاده
دونك اون اوبليي عاوتاني الديكلاراسيون مثلا ديال ديت كاملة، دونك نقولو ديت بحال هكا. دونك هنا شنو خاصني ندير؟ خاصني هاد المرة ندير لينيسياليزاسيون ديال هاد لي فاريابل هادو. اما هادو ديجا حنايا درنا الديكلاراسيون او ميم طون لينيسياليزاسيون ديالهم. اما هاد لي فاريابل اللي هما ديت تي ا اكس ايكغيك مازال ما درنالهم لينيسياليزاسيون ديالهم. دونك دابا شنو غادي ندير؟ غادي نجيب باغ اكزومبل غادي نقولو ديت ديالي هي هادي، شنو كتساوي؟ كتساوي نيو ديت. إلا عقلتو معايا قلنا هذا راه هو عبارة على واحد الأوبجيكت، يعني هاد الكتابة هادي كتسمى أوبجيكت، وهاد ديت هادي هي عبارة على واحد لاكلاس اللي ديجا دي ديفلوبر صوبوها لينا. فصوبوها قالوا لينا في لو طون اللي تكون باغي دير فيه لافيشاج ديال الأعداد ديالك خاصك تعتمد جوستومون على هاد لاكلاس اللي حنايا صوبناها باش تقد افيشي الأعداد كوم يلفو. ألوغ جيت درت لينيسياليزاسيون ديال داك الفاريابل ديت، قلنا له كيساوي نيو ديت، وقلنا هاد ديت هي عبارة على واحد لاكلاس، يعني عبارة على سكريبتات. هاديك لاكلاس فيها دي سكريبت لي سو فورم ديال دي فونكسيون او بيان دي ميثود. هادوك لي فونكسيون اللي هما كيمكنوني باش نعرف اكزاكتومون شنو هو لو موا، شنو هو لو جور، شنو هو الداي. يعني بحال دابا يقول لي مثلا راك راه هاد النهار 13 في الشهر، راه هاد النهار 15 في الشهر اكسيتيرا، يعني يعطيني التاريخ اكزاكت. يقول لي بحال دابا شنو هو العام اللي نتا فيه اكسيتيرا. دونك من بعد غادي ندير لينيسياليزاسيون ديال الفاريابل تي. دونك تي كيساوي طبعا هاد ديت هادي، هاهي هادي ديت بوان جيت كيما هذا. دونك دابا شنو قلنا تي كتعني؟ قلنا جو بونس تي كتمثل شنو سميتو، تي قلنا كتمثل تايم، يعني تي هي اللي غادي تمكننا باش نعرفو اكزاكت شنو هو يعني داك التاريخ. دونك ديت خصها تكون ديت، داي هي اللي غادي تمكنني باش نعرف واش لاندي ماردي اكسيتيرا. دونك ديت كيف بحال هكا بوان فيرغول. عاوتاني شنو عندي ا؟ قلنا ا كتمثل لينا لاني، يعني هادي ما فيهاش مشكل عقلنا عليها. دونك ديت بوان جيت خاصني نحط اوبليغاتوارمون هاد فول يير كيف بحال هكا، ونفتحو الاقواس ديالنا كما العاده ونساليو بوان فيرغول. عاوتاني عندي دابا اكس و ايكغيك. دونك اكس شنو كتساوي؟ كتساوي ام، ونفتحو داك المعقوفات ديالنا، وعاد من بعد نقدو نقولولو date بوان get شنو بوان get لو موا اللي طبعا هو month بوان get month. شنو مازال لينيسياليزاسيون ديال داك الفاريابل y. دونك y طبعا كيساوي جي، نفتحو المعقوفات ديالنا نساليو بوان فيرغول ونقولولو date بوان get شنو get day كيف حال هكا. نديرو اونجستري، نهبطو نحطو لا ميثود ديالنا او بيان ستيتمنت ديالنا اللي هي document point right باش نقد ندير لافيشاج ديال هاد الريزولتا. دونك اول حاجه بغينا نكومونسيو بها هي فحال دابا مثلا يقول لي لو. دونك لو نبدا في الاول بلو، من بعد شنو خاصو يقول لي؟ خاصو يقول لي فحال دابا لو جودي، لو ديمونش، لو سامودي، يعني يقول لي شنو هو لو جور. لو جور ديالنا حنايا حطيناه فين؟ في وسط هاد الفاريابل اللي هو ايكغيك. دونك هنايا خاصني ندير كونكاتيناسيون مع ايكغيك باش نقد نافيشي ايكغيك. من بعد بحال دابا غادي يقول لي لو جودي، خاصني ندير واحد ليسباس، عاد من بعد نافيشي الحاجه اللي موراها باش ما يجينيش داكشي شي لاصق فشي. المهم ندير دي سباس باش نقد نفرق كل مو او بيان كل يعني كل كلمة على الكلمة الأخرى. بحال دابا في الأول قلت لو من بعد غادي يافيشي ليا شنو؟ هانتوما أنا قلت له هنايا لو،
من بعد شنو غيدير واحد ليسباس ها هو هذا، عاد غادي يقول لي بحال دابا لو جودي لو فوندردي اكسيتيرا، يعني غادي يعطيني لو جور اكزاكت. الوغ من بعد درت واحد لا كونكاتيناسيون، يعني قلنا هاد بلوس هادي كتعني كونكاتينيتو اوبليغاتوارمون خاصك ديرها في لو طون اللي كتكون نتا باغي تافيشي فيه بزاف ديال لي فاريابل. ومن بعد درت كونكاتيناسيون مع اسباس باش قد يعطيني واحد اسباس، اي اونسويت هنايا غادي نافيشي مثلا لو جودي، يعني خاصني نعرف لو جودي شحال فيه، واش ان بحال دابا يقول لي لو جودي 30 لو جودي 3 اكسيتيرا. دونك هنا خاصني نافيشي تي، ها هي هادي، دونك هنا خاصني نافيشي تي ديالي. الوغ من بعد كيما العاده خاصنا نديرو اسباس كونكاتيناسيون معايا هاد المره، بحال دابا غادي يقول لي لو جودي 1 ديسمبر، le jeudi 1 novembre، le jeudi 1 janvier. يعني طبعا خاصني نافيشي هاد المره هادي المونث، والمونث ديالي حتى نشوف وسط هاد الفاريابل اللي هو اكس، يعني هنا خاصني ندير لافيشاج ديال اكس كوم دابيتود، ندير واحد ليسباس اي كونكاتيناسيون هاد المره هادي معاياش مع لاني، يعني بحال دابا يقول لي هانتوما غادي يقول لي مثلا لو جودي 1 ديسمبر 2019 2018 2020 2021، يعني على حساب لا دات اكزاكت. حنا دابا شنو غادي نخليو لا مان جوستومون هاد السكريبت ديالنا اللي صوبناه هو اللي يقول لنا فوالا هادي هي الدات ديالك. دونك باش نافيشي هنايا العام السنه، ها هي ديجا حطيتها في وسط هاد الفاريابل اللي هو ا، يعني غادي نجي لهنا اجوتي جوستومون داك الفاريابل ديالي اللي هو دونك دابا نديرو ليكزيكسيون ديالاش ديال هادشي هذا اللي صوبنا ونشوفو واش خدام. دونك هانتوما كيما كتلاحظوا معايا درنا لافيشاج ديال لا دات ديالنا، الحمد لله كانت كوم الفو، يعني قالك بانه يعني اوجوردي هادي هي لا دات ديالك، حنايا في لو سامودي 4 جونفيي 2020، يعني راه اوجوردي راه فريمون اليوم راه هو 4 جونفيي 2020. وطبعا نتوما في لو طون اللي غادي تكونوا كتابليكيو هاد ليكزارسيس هذا، راكم غادي تلاحظوا بان هذاك السكريبت اللي صوبتوه غادي يعطيكم لا دات اكزاكت فاش في داك المومون اللي نتوما فيها، او بيان في داك لو جور اللي نتوما فيه. بحال دابا كنتو في 5 غادي يقول لك فوالا لو ديمونش 5 جونفي 2020، كنتي في شهر 2 راه غادي يعطيك لا دات اكزاكت. يعني ليسونسييل هو ان السكريبت ديالنا اللي صوبناه اشنو تيدير لينا لافيشاج ديال لا دات اكزاكت. بحال دابا قال لي لو سامدي 4 جونفي 2020. دونك نرجعو جوستومون السكريبت ديالنا نديرو واحد الريكابيتول. دونك هانتوما كيما كتلاحظوا درت جوستومون ديكلاراسيون في الديبي ديال دي فاريابل، كل فاريابل طبعا هو عباره على على واحد المتغير، اي اونسويت درت لينيسياليزاسيون ديال كل فاريابل، يعني كل فاريابل عطيتو قيم. بحال دابا الفاريابل ام قلنا كيمثل لينا لو موا، باش نقدو نافيشيو واحد لو موا اكزاكت، يعني باش يقول لك واش جونفيي واش فيفريي اكسيتيرا، راه خاصك اوبليغاتوارمون نتايا بيديك دير لينيسياليزاسيون او بيان تعطي واحد لا فالور اللي تكون في الفورم ديال طابلو. دونك هداك الشيء اللي درنا، جينا قلنا الفاريابل ام، قلنا ام هي اختصار ديال موا، دونك قلنا الفاريابل ام شنو تيساوي تو سامبلومون واحد الطابلو، هداك الطابلو مكون من شنو، من دي فالور، هادوك لي فالور هما اللي كيمثلوا ليا لي موا. دابا كيقول لك جونفيي فيفري مارس افريل ماي جوان جويي اوت اكسيتيرا جوسكا ديسمبر. قلنا ليكم خاصكم تكملوا جوسكا ديسمبر، لان هاد ليكزارسيس هذا اكزاكتومون الا كنتي غادي تخدمو في لو موا 7 ولا غتخدمو في لو موا 8، راه كون على يقين انه غادي افيشي لك فعاود يعني غادي افيشي لك في هاد البلاصه هادي. دونك في عاود جونفيي غادي افيشي لك انديفاين، غادي افيشي لك انديفاين يعني انديتيرميني او بيان انديفيني، ما معروفاش. انت حبستي ليا جوسكا جوان، ولكن انت راك في شهر 7، باش غادي نعرف ان داك شهر 7 راه سميتو جويي، اوتوماتيكمون شنو غادي يدير، غادي افيشي لك انديفاين، ولا غادي يخرج من باب واسعه وغادي يقول لك شنو، غادي يقول لك راك نتايا في الشهر السادس، راك نتايا في الشهر السادس. غادي تقول لي واش شهر 7 راه هو الشهر السابع، وعلاش هو غادي افيشي ليا الشهر السادس؟ حيتاش دابا نتوما شنو عارفين بحال دابا مثلا بالنسبه للناس اللي سافت دوطخ لونغاج دو بروغراماسيون، بحال دابا الا خدينا غير ليكزومبل ديال لونغاج سي، لو طون اللي شفتو فيه جو بونس لو لونغاج سي
كنتو باغ اكزومبل فاش كنتو كتابليكيو واحد الطرافاي او بيان كان في لينونسي ديال واحد ليكزارسيس يقول لك فحال دابا بغيت واحد شين د كاركتير، هاديك الشين د كاركتير تكون كتكون من شنو، تكون كتكون من واحد المسمى بحال دابا اللي هو عالي، واحد المسمى اللي هو عالي، شي دو كاركتير اللي تكون كتكون من واحد لو نون ولا واحد المسمى اللي هو عالي. كان كيقول لك فحال دابا بغيت نعرف او بيان بغيت نافيشي جوستومون لاندكس رقم واحد في الريزولتا. كيفاش لاندكس رقم واحد او بيان كازي رقم واحد؟ هانتوما ناخدو غير اكزومبل، هذا هو عالي ياك. منين غادي نجي نقول لك انا بغيت بروغرام اللي افيشي ليا جوستومون كازيي او بيان لا فالور اللي كاينه في لاندكس او بيان في الكازيي 1، فراه اوتوماتيكمون خاص البروغرام ديالك افيشي جوستومون هاد ال هادي، هاد ال هادي علاش؟ لان هاد راه هو كاين في وسط واحد الكازيي اللي هو زيرو، ها هي هادي. اما ال كاين في كازيي اللي سميتو واحد، ها هو هذا. اما اي كاين في كازيي اللي هو سميتو جوج، هادي هي القاعده. يعني فاش كنكونو كنكتبو واحد لا فالور فكون على يقين ان هاديك لا فالور كتكون كتمثل لك شنو، كتمثل لك لاندكس اللي هو زيرو. هادي هي الاولى. يعني في الاول ايتها حاجه كتبتيها في البدايه راه كتكون اوتوماتيكمون فين في الاندكس زيرو. على داكشي هنايا بدينا بديمونش، لان ديمونش النهار الاول اللي صوبوا لينا فيه هداك لا كلاس سميتها دايت عطاوها واحد لاندكس او بيان واحد الكازيي اللي هو زيرو. سي بون. دونك دابا الا جيتي حسبتي معايا منطقيا شنو غادي تلقى؟ غتلقى جونفيي راها كاينه فين في الكازيي اللي هو زيرو، فيفريي في الكازيي واحد، مارس جوج، افريل تلاتة، ماي ربعة، جوان خمسة، جويي ستة. على داكشي قلت لك الا مشيتي حتى ما كملتيش لي موا ديالك فا اوتوماتيكمون في لافيشاج غادي افيشي لك سوا انديفاين، يعني غادي يقول لك انديتيرميني، سينون شنو غادي يدير؟ غادي افيشي لك هنايا رقم ستة، كيف حال لك يقول لك راه لا دات دوجوردي هي لو سامودي 4 الشهر السادس 2020. يعني هو هادشي اللي غادي يبغي يوصل لك من داك ستة، بحال اللي غادي يقول لك الشهر السادس، وانما الشهر السادس راه ماشي هو جوان، هو جويي. علاش؟ لاننا قلنا راه لاندكس ديالنا كيكومونسي باش كيكومونسي بلا فالور زيرو، او بيان لاندكس الاول لا فالور ديالو هي زيرو. هادشي كامل كاين في لي طابل. الا كنتو شفتو واحد لو لونغاج دو بروغراماسيون اللي سميتو سي، ولا كنتو شفتو جافا اكسيتيرا، يعني شي لونغاج دو بروغراماسيون، فطبعا غادي تكونو عارفين شنو هما هاد لي زاندكس او بيان هاد الكازي. دونك جيسبر ان هاد البروغرام هذا يكون مفهوم. دونك هانتوما كيما كتلاحظوا طلبوا منا في لونسي ديال ليكزارسيس نديرو لافيشاج ديالاش، نديرو لافيشاج ديال واحد لا دات دوجوردي. فطبعا لا دات دوجوردي راه هي لو لو 4 سامودي نشوفو لا دات دوجوردي حنايا هي هاديك. دونك لو سامودي 4 جونفيي 2020، دونك هادي هي لا دات دوجوردي. الوغ شنو درنا ديكلاراسيون تو سامبلومون ديال دي فاريابل، وكل فاريابل درنالو لينيسياليزاسيون على حساب داكشي اللي غادي ياخد. بحال دابا الفاريابل او بيان المتغير ام اللي قلنا كيمثل لينا لو موا، عطيناه واحد لينيسياليزاسيون سو فورم ديال طابلو. هاديك الطابلو فيه جوستومون دي فالور، فيه جونفيي فيفريي اكسيتيرا، فيه يعني لي موا، وقلنا لي موا ديالنا خاصهم اوبليغاتوارمون يكونو جوسكا ديسمبر، يعني يكون عندك 12 الموا. من بعد شنو درنا دوطخ فاريابل اللي هو جوغ. قلنا خاصنا اوبليغاتوارمون نبداو بديمونش، لاننا الا مشينا حتى ما بديناش بديمونش فعاود ما يافيشي لك بان اوجوردي راه هو لو سامودي، غادي افيشي لك اوتوماتيكمون بان اوجوردي راه هو لو ديمونش. دونك خاصك اوبليغاتوارمون تبدا بديمونش باش تقد تجيب لو جور اكزاكت ما يزيدلكش نهار. ومن بعد درنا الديكلاراسيون ديال ديال دوطخ فاريابل دايت تي ا اكس ايكغيك، وقلنا كل حاجه راها عندها واحد لو سونس. اول حاجه درنا لينيسياليزاسيون ديال لا دات، وقلنا هذا عباره على ايش؟ على واحد اوبجيكت. داكشي علاش درت نيو دايت. وقلنا دايت هي عباره على واحد لا كلاس اللي ديجا واحد الناس صوبوها لينا، وإلا مشينا حنايا لداك لا كلاس راه غادي نلقاو فيها جوستومون ديسكريبت.
أنا تلقاو فيها سكريبتات اللي كيتكونوا من دي فونكسيون أو بيان دي ميثود. بحال دابا غادي تلقى عندك لا ميثود اللي سميتها get date، غتلقى عندك لا ميثود اللي سميتها get figure، غتلقى عندك لا ميثود اللي سميتها get mount، غتلقى عندك لا ميثود اللي سميتها get day. كون ما كناش اعتمدنا على هاد لا ميثود او بيان هاد لا كلاس هادي اللي سميتها ديت، فطبعا ما كناش غادي نعرفو لا دات اكزاكتومون دوجوردي. من بعد بديت كندير لينيسياليزاسيون ديال كل فاريابل. بحال دابا دي قلنا كيعني التايم، قلنا تساوي ديت بوان جيت ديت. كيفاش؟ كيف بحال اللي كنقولو لا كلاس ديالي هانتوما كما كتلاحظوا معايا هنايا هاد لا كلاس اللي سميتها ديت فين حطيتها فواحد الفاريابل اللي سميتو ديت. سي بون. دونك كيف بحال اللي كنقولو غادي تمشي لا كلاس اللي سميتها ديت وغادي تاخد ليا منها لا دات get date، ولا غادي تسترجع ليا منها لا فالور ديال لا دات دوجوردي. من بعد شنو تنقولو عاوتاني تمشي لا كلاس اللي سميتها ديت، كاينه واحد لا فونكسيون سميتها get figure او بيان واحد لا ميثود غادي تسترجع ليا داك لي فالور اللي كاينين فوسط منا اكسيتيرا. ومن بعد جيت حطيت هاد لا ميثود او بيان ستيتمنت اللي سميتها داكامنت رايت باش قديت ندير لافيشاج ديال لا دات دوجوردي اكزاكت. وكما كتلاحظوا فراه لا دات ديالنا اوجوردي هي لو سامدي 4 جونفي.